السلام عليكم الاخوان الاخوات. هذا الفيديو، المقطع ديال الفيديو عجبني بزاف وبغيت نعلق عليه شويه. شوف الاخوان، هاد المراة يعني شوف، يعني هذا الفيديو بغيت نتكلم الناس اللي عندهم الماء في الدار، يعني عنده الروبيني، كيحل الروبيني وكيخرج الماء سخون، الماء بارد. شوف الناس كي عايشه، شوف مسكنه هاد المراة فاش كتهز، يعني فاش كتهز الماء. شوف يعني على جلد حيوان، شحال ديال التماره باش تدي هاد الماء، ديه معاه يعني باش تصل به ولا يشربوه. شوف شحال ديال العذاب. يعني انا الانسان يعني كتلقى عنده كلشي في الدار موجود وما حمدش الله سبحانه وتعالى. الانسان خصو يحمد الله ويشكرو. شوف الناس كي عايشه، وعلى الناس عايشه في الاكواخ ماشي حتى دار. يعني الانسان يحمد الله ويشكرو على النعم اللي نعمو اللي رزقنا بها الله سبحانه وتعالى. الى عجبكم هذا المقطع دعمونا بالاشتراك في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الاخوان، وتحية لكم ومع السلامة الى فيديو اخر.